السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. على بركة الله وصلت بعثة النادي الأهلي إلى العاصمة التونسية استعدادا للموقعة المرتقبة بين الكبيرين النادي الأهلي ونادي الترجي يوم الجمعة القادم إن شاء الله في ذهاب نصف نهائي دوري الأبطال الأفريقي، في لقاء تجدد كثيرا خلال 10 أعوام الأخيرة. دايما النادي الأهلي والنادي الترجي دايما وتحديدا في الدور الثمانية أو دور قبل النهائي بيلتقوا كثيرا، بيحصل اصطدام بينهم. ظروف الصدام المرة دي حظوظ النادي الأهلي أعلى بسبب بعض الأحداث اللي حصلت من إيقاف عدد من اللاعبين في نادي الترجي، أو ظروف بعض الإصابات اللي ضربت الفريق زي حمدي الهوني أو معتز بن شريفية، زائد كمان بسبب الأحداث اللي حصلت في مباراة شبيبة القبائل. طبعا الاتحاد الأفريقي أصدر عقوبات من ضمنها إن اللقاء إن شاء الله يوم الجمعة هيتلعب بدون جماهير. ظاهريا كل الأسباب دي في صالح النادي الاهلي، بتزود فرصه مش بس انه يطلع هناك بتعادل، لا ان شاء الله ممكن النادي الاهلي بنسبه كبيره يفوز ويسهل عليه لقاء العوده. مش بس كمان ظروف الملعب وظروف الايقافات والاصابات، لا النادي الاهلي كمان بيعيش حاله فنيه رائعه من توالي الانتصارات. فاز بالسوبر بتاع السنه اللي قبل اللي فاتت على حساب نادي الزمالك من كام شهر، وبعدها بكام شهر تاني خد كاس مصر بتاع السنه اللي فاتت على حساب بيراميدز، وكمان يوم الجمعه اللي فاتت فاز بكاس سوبر عن العام السابق. فالنادي الاهلي بيعيش نشوه الانتصارات، كل اللعيبه تقريبا في حاله فنيه رائعه، اعلى المعنويات، نادي بيعيش حاله من الاستقرار. زودها كمان حاله الانتصارات مش بس في كره القدم، لا في كل اللعبات التانية. ان شاء الله نتمنى النادي الاهلي بامر الله، وده المتوقع بامر الله، النادي الاهلي ان شاء الله يحصد نتيجه ايجابيه في اللقاء الذهاب تسهل علينا لقاء العوده جدا ان شاء الله بامر الله. النادي الاهلي مش بيعيش نشوة الانتصارات مش بس في كرة القدم، لا ده كمان لسه من حوالي يومين لسه النادي الاهلي كسبان لقاء السوبر الافريقي في كرة اليد على حساب نادي الزمالك 27-24 في لقاء تسيده النادي الاهلي منذ البداية وحتى النهاية ليفرض سيطرته وهيمنته على قطاع كرة اليد في مصر بقطاعيه بقى الرجالي والسيدات. على المقابل نادي الزمالك النهارده فاز على نادي بروكسي من الدرجة الثانية في كاس مصر الدور ال 32 بصعوبة بالغة. نادي الزمالك كسب 3-2 في لقاء كان في نادي بروكسي احسن من نادي الزمالك. نادي الزمالك فلت من الاقصاء في دور ال 32 بفضيحه مدويه، وكان البطل في انقاذ نادي الزمالك النهارده هو الحكم وليد عبد الرازق اللي ما حسبش ضربتين جزاء لنادي بروكسي، ضربتين جزاء واضحين وضوح الشمس. وكأن نادي الزمالك مقرر على كل حكام مصر ان هم يحتووه بقى سواء بقى في كاس مصر او في الدوري. لا واجب على الحكام ان هم ينقذوه ويلحقوه. لقاء النهارده اثبت بالدليل القاطع ان نادي الزمالك ما انسحبش من كاس السوبر امام النادي الاهلي عشان خاطر بقى الكرامه وعشان خاطر عقوبه الكهرباء، لا نادي الزمالك انسحب هروبا من فضيحه مدويه. نادي الزمالك بمستوى الاداء النهارده كان هيروح لكارثه وفضيحه مدويه في لقاء السوبر امام النادي الاهلي. فنادي الزمالك اثر السلامه واثر الانسحاب، يعني حفاظا على ما تبقى من شكله قدام جماهيره. فقال لا انا انسحب عشان خاطر كهرباء وعشان خاطر اصل اتحاد الكوره متعنت لكن هو الموضوع بان النهارده، المستوى اللي بان النهارده قد ايه ان الزمالك كان رايح لكارثه. الناحيه الثالثه بقى بيراميدز طبعا خارج من كاس السوبر، خسران من النادي الاهلي، محبط، رجع يوم الاحد القاهره. طبعا كان نادي بيراميدز كان بيطالب بتاجيل لقائه النهارده مع الاسماعيلي في الدوري العام، وكان حقه بصراحه، يعني فريق انقذ الموقف في لقاء السوبر، لعب قدام النادي الاهلي لظروف الطيران وظروف العوده، رجع يوم الاحد فكان طبيعي ان المباراه تتاجل. لكن رابطه المحترفين في مصر رفضت تاجيل اللقاء، ونادي بيراميدز كسب الاسماعيلي كده 3-1. لكن مش دي القضيه اللي هي لفت انتباهي بس التعليق اللي قاله الكابتن هاني سعيد، التعليق المتكرر انه دايما يحط النادي الاهلي في جمله مفيده. الكابتن هاني سعيد قال ان احنا ما ياجلونا اللقاء والنادي الاهلي ما متاجل له 6 لقاءات، اشمعنى احنا يعني؟ طيب يا كابتن هاني كده ال6 لقاءات اللي انت بتقول عليهم هو مش 6 لقاءات، يعني ال6 لقاءات اللي انت بتقول عليهم النادي الاهلي دول النادي الاهلي ما كانش مؤجله عشان خاطر ان هو رفاهيه وعايز يتاجلوا اللقاءات وبيزودوا حظوظه على الفرق الثانيه، لا النادي الاهلي كان عنده لقاءات في افريقيا استدعت انه يتاجلوا اللقاءات دي، زائد ان انت منافسك المباشر مش النادي الاهلي، انت ما بتنافسش النادي الاهلي السنه دي على الدوري. انت النادي الاهلي الفرق بينك وبينه 4 لقاءات، لو الاهلي ان شاء الله بامرك يا رب كسبهم هيبقى الفرق بينك وبين النادي الاهلي 16 بونت.
فانت بتتكلم عن اي منافسه تتحدث يا رجل، انت المنافس بتاعك مين؟ هو نادي الزمالك. فانت لما تتكلم وتستشهد بمثل استشهد بنادي الزمالك. نادي الزمالك ما كانش عنده حاجه خالص، كان فاضي وعاطل، وبقى له 14 يوم ما حدش حط له لقاء يلعبه. كان نادي الزمالك الاولى ان انت تتكلم وتجيب سيرته، لكن دايما تحط تجيب سيره الاهلي دايما في جمله مفيده: الاهلي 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 الاهلي. الاهلي بقى عامل هسس لفرق مصر. الزمالك وبيراميدز والاسماعيلي والمصري دايما حاطين النادي الاهلي قدام عينيهم، مش شايفين غيره. ومع ذلك النادي الاهلي رامي ورا ظهره ومستمر في طريق الانتصارات. فعلا استاذ محمد العدل لما قال ان هو جاب مثل نادي الزمالك، بس انا شايفه ان المثل ده ينطبق على عدد من انديه الدوري. لو الفرق دي، لو الناس دي حبت انديتهم زي ما بتكره الاهلي، كانوا في حته تانية خالص. لكن هم شايفين بس الاهلي بس، مش شايفين حد تاني. على بقى جهه عالميه النهارده في موقعه ناريه، بمعنى الكلمه، بين ريال مدريد ومانشستر سيتي في ذهاب نصف نهائي دوري ابطال اوروبا في استاد سانتياغو برنابيو. لقاء وموقعه عنيفه بين تاريخ المدريد العريق وحاضر السيتي المهيب، بين خبره الريال وجماعيه السيتي، خبره انشيلوتي وعبقريه جوارديولا. لقاء يستحق المتابعه، لقاء فرقتين ما بيعملوش حساب لحد، ما بيحترموش حد من الاخر كرويا طبعا. لقاء كلنا منتظرينه على بعد دقائق قليله. العالم كله متاهب لهذا اللقاء الذي اتوقعه معركه ناريه، سواء لقاء الذهاب او لقاء العوده. ولو اني اتوقع ان ريال مدريد بخبرته هيحسم الفوز، ودينا هنشوف. السلام عليكم.